السلام عليكم يا دكتور. بالنسبة لموضوع الكويز ندخل هنا من الداشبورد، بنفتح الكورسات. ده مثلا الكورس اللي احنا عايزين نضيف له كويز، كورس التشيست مثلا. هنعمل ايه ده؟ محتاجين نضيف هنا بعد اول ليسون، محتاجين نضيف كويز. بندخل هنا نكتب اسم الكويز، حد يدي الاول. نكتب اسم الكويز تيست مثلا، تيست كويز. نضغط انتر، نسحب هنا، نعمل ايه ده. هنا بنحط الكويستشن، بنختار هنا التايب ترو او فولس او مالتي تشويس او سنجل تشويس او حتى اللي هو فيلين بلانك، فهنخليه ترو او فولس. الاجابه الصحيحه ايه؟ ترو. ديسكريبشن هنا للسؤال، هنا هند، هنا لو في تفسير او محتاج تضيف اي ديتيلز تانية. تمام، وبنعمل ابديت. بنرجع الكورس بتاعنا. تمام كده الكويز هنا اهوت بعد الليسون 1. ندخل هنا نشوف الكورس نفسه. هنا بعد الليسون 1 خلاص، بعد ما خلصنا هنضغط كومبليت. يس، هيدخلنا في الكويز. ستارت، السؤال ترو او فولس. ترو. فينيش كويز. اوكي تمام. لو محتاجين بقى نضيف اكتر من كويز بنفس الطريقه دي. هنا الباسنج جريد دي اللي هو لو مثلا احنا ضايفين 10 اسئله، لو هو جاوب منهم 8 يبقى هو كده تمام. بنقدر هنا نحدد النسبه، يعني نحدد نسبه كام تعمل له النجاح او كده. بنقدر هنا نحدد نسبه النجاح. بس كده تمام. بالنسبه لموضوع الايرور اللي بيظهر على الكروم، يعني في حاجه لاحظتها. هنا مثلا كان ده تقريبا اللي كان عامل مشكلة. خلينا نشوف من هنا lesson 3. lesson 3 هنا عامل مشكلة طيب انا مش عارف هو اللي بيضيف الفيديوهات بيضيفها ازاي، بس ممكن نجرب هنا مع بعض. ده lesson 3. بندخل هنا في embed، بنختار quick embed، generate embed code، make player responsive. دي مهمة جدا، نضغط عليها وبناخد كوبي من الكود. بنروح هنا على الكورس بتاعنا lesson 3 اللي كان فيه مشكلة اهو. نعمل edit، بندخل في التكست، نحط الكود اللي احنا خدناه كوبي، نحط الكود ونعمل ابديت. نفتح الليسون ونجرب، بتلاقي الليسون شغال. في مشكلة ممكن تحصل واللي بيضيف الكود، خلينا هنا في التكست، ما نفتحش فيجوال خالص، يعني خلينا في التكست يحط الكود بتاع الفيديو. الكود اللي هو لازم يضغط على ميك بلاير ريسبونسيف. دي بتبقى تقريبا حاجة لها علاقة بالاعدادات بتاعة البلاير نفسه اللي بيشتغل على الويب سايت، ما يدخلش خالص في الفيجوال دي. خليه في تكست، يضيف الكود ويعمل ابديت. كل حاجة شغالة تمام. ممكن برضو نشغل نتأكد. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا هي الصورة مش باينة عشان الكورد وكده، بس تمام كده. ولو في أي مشكلة تانية ظهرت أنا مع حضرتك في أي وقت. شكرا.